15000 دينار بس. هلا حبايب، اليوم انا وين؟ يم كافيه بيروت، تعالوا وياي. واكيد متابعين معلمكم على الخصم، اليوم ما جايب لكم خصم، جايب لكم شيء احلى من الخصم. تعال. قبل كل شيء اقول الاجواء الجميلة والجلسات الحلوة والمريحه، والحلو عندهم قسم خاص للشباب اللي يحبون الدومنه. حاليا انا يم قسم البارستا، موفرين الحلويات والعصاير بانواعها. واذا تلاحظون الاسعار كلش مناسبة، واعتبرها هذا الكافيه من انسب كافيهات كربلاء. وصل طلبنا، نزلنا بانكيك مع سوشي mix مع كريب نوتيلا مع عصيرين، عصير ماهيتو وعصير fresh، اضافه للنرجيله البابلي. كل هذا شفتوه بسعر 15000 دينار بس. وللامانة الحلاوة مالتهم كلش طيب، ولازم نبرد القلب عصير ماهيتو. عاشت ايديكم على هذا الشغل المرتب. كل اللي شفتوه راح اسوي عليه مسابقة، وراح اختار ثلاث فائزين. وجه هذا المنشور الخمسة من اصدقائك وعلق، وراح اختار ثلاثة من التعليقات يفوزون وياي بالمسابقه، وكل فائز راح تنزل لك مثل هاي الطاولة بالضبط. اليوم كنا يم كافيه بيروت، العنوان كربلاء، حي رمضان، مقابل كباب ابو نبي. لا تنسون ال like واشتراك. تحياتي.